بسم الله الرحمن الرحيم. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله.
يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا
يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله
يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله
يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله.
يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله
يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ
حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله
يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله